السلام عليكم ورحمة الله. اليوم يا أحباب مقطعنا غير مختلف عن بقية المقاطع السابقة، مختلف جدا جدا. طريقة البروست الحراق. طبعا اليوم المقطع أصحاب مطاعم البروست بيزعلوا مني كثير، وأكيد بيبلغوا بحسابي، لأني جبت لكم أسرار من داخل مطاعم البروست، أرقى المطاعم البروست، وما هي التتبيلة الصحيحة للبروست، وما هي الخلطة الحراق. الكثير يعني ما قد شفت واحد جاب لكم خلطة الحراق الصحيحة للبروست. كل واحد يجيب له اختراعات خلطة حراق من عنده، كاتشاب مدري ايش. فاليوم جبنا لكم سر، واهم سر من اسرار البروست الحراق والتتبيلة كذلك. خليهم يزعلوا، اهم شيء متابعيني ينبسطوا واجيب لهم وصفات صحيحة. يلا خليكم معنا خطوة بخطوة، شوفوا الطريقة كامل. في اشياء حلوة راح تعجبكم، استفيدوا. يلا اول شيء يا احباب راح نعلمكم تقطيع الدجاج. الدجاج طبعا تكون الحجم الكويس للبروست 900 او 1000. نشيل الجناح الزائد. تمام. الدجاج لازم تتقطع الى 8 قطع، تقطع بالنصف، وبعدين نفصل الجنح من المفصل بهذه الطريقة. طبعا لازم يكون عندكم سكين حارة، ما تكون السكين مو حارة فما تقطع لكم الدجاج كويس. والرجل نقسمها نصين عند المفصل بهذه الطريقة، وكذا انتهينا من النصف الأول. طبعا اليوم عندي حدود 100 حبة دجاج أتبلها على كلها حراق، لكن بقدم لكم الشرح بحبتين، نكتفي بذلك من شان الذي أصحاب البيوت يستفيدوا. هذه كم؟ 8 قطع للدجاجة، 8 قطع. كذا انتهينا من التقطيع. التوابل، أهم شيء التوابل. طبعا لازم تكون توابل فاتحة، عبارة عن ملعقة فلفل حار، ملعقة بصل بودر للرغبة، وملعقة ملح، وملعقة معزز نكهات، وملعقة زنجبيل أساسي، وملعقة ثوم بودر، وربع ملعقة فلفل أبيض. فلفل أبيض أحسن من الأسود. طبعا هذه التوابل أساسية للبروست. نحتاج أيضا إلى 3 ملاعق خل، أساسي كذلك للبروست. طبعا الزنجبيل والثوم إذا في موجود مطحون يعني معصور أخضر يكون أفضل. أنا استخدمت الثوم المعصور والمجفف، فاستخدموا ملعقة. وإذا في زنجبيل كمان معصور يعطيكم نكهة للبروست عجيبة، كأنك ماشي من عند البيك وتشم الريحة. وأيضا نحتاج إلى 3 ملاعق حليب أبيض، أي حليب، وقليل من الماء من شان ترطب معنا التتبيلة. ونخلط الخليط، نمزجه جيدا بالتحريك. وهذه هي التوابل، أشياء بسيطة وسهلة، ما فيش أي تحفظ بأي سر من أسرار المهنة. ونخلط يا شباب. بعد ما نخلط الدجاج جيد نحطها بالثلاجة لمدة 24 ساعة. الذي ما عنده وقت 6 ساعات أقل شيء، من شان التوابل تعطينا يعني تمتص التوابل جيد الدجاج. الحراق، إيش الحراق؟ طبعا هذه خليط النقع الحراق، تحصلها بأي محل من البهارات، اسمها أساد خليط النقع الحراق. تجي خلطة جاهزة، بس نوزن لكم الماء. نحتاج ملعقتين من خليط النقع الحراق، وزنيتها لازم تعرفوا كيف من شان ما تصير معكم حارة زيادة ولا باردة. لكل ملعقة كوب من الماء. أنا استخدمت ملعقتين، ضيفوا كمان 2 أكواب ماء. الخلطة تصير مو حارة زيادة ولا باردة زيادة. طبعا التطحين، نحتاج طحين زائد ربع الكمية من الطحين نشا، و4 ملاعق بيكنج بودر. هذه عبارة عن التطحين. أما الحراق خلاص جبنا لكم الخلطة. الآن نحقن الدجاج بالحراق. الإبرة حق الحراق يقولوا لي من وين تأخذها؟ من أي مكان أدوات منزلية، أي مكان فيه أدوات منزلية اللي يبيع القدور، المطاعم والأشياء هذه والصحون والأشياء البلاستيك، تحصلوها عنده في عدة أشكال. ونحقن الدجاج من عند اللحم، أي منطقة ما بين العظم واللحم نحقن الدجاج. المهم
بشويش بشويش. وبعدين مرحلة التطحين، البعض يطحن مرتين، فاحنا نطحن مرة واحدة نكتفي بذلك. مرحلة القلي، اللي ما عنده ماكينة بروست سهلنا لكم وجبنا لكم قدر الضغط. طبعا طريقة استخدام الضغط بالطريقة الصحيحة، بالبداية يكون نار هادئة لين يحمي الزيت، ما تخلي على نار مرتفع، نار هادئة لمدة 5 دقائق. المهم أول ما يحمي الزيت ارجع حط الدجاج وسكر على القدر ورفع النار شوية، مرتفع شوية. ملاحظة، إذا كان النار ناقص زيادة هادئ بيخرب عليك البروست، إذا كان مرتفع زيادة بيحرق عليك البروست. لازم وزنية النار يكون الارتفاع ما يقارب نصف بنانة. لمدة 12 دقيقة يكون البروست جاهز. بعد 12 دقيقة نفتح معكم، يصير البروست ما شاء الله اللون ذهبي ومقرمش مو لين زي ما قلنا لكم. الملاحظة لازم تأخذوا الملاحظات. إذا كان النار هادئ راح يصير البروست زي الماء، القرشة اللي فوق بتصير مرة رطبة والتتبيلة تروح. وإذا كان مرتفع زيادة بيحرق عليك البروست، وإذا حرق خسرت نكهة البروست وطعم البروست. فالبروست لازم يكون الاستواء في الشكل المظبوط، المطلوب انه يكون اللون ذهبي من شان نحافظ على طعم البروست وجودة البروست. هذه المرحلة الأساسية زي ما قلت لكم، 12 دقيقة يصير جاهز، لون ذهبي ومقرمش وطعم يا سلام سلم. جربوا هذه الوصفة، راح تدعوا لي كثير وتستغنوا عن المطاعم بشكل عام. في كثير جربوها لكن ما اتبعوش الوصفات، إذا حرق عليك شوي راح يغير لك الطعم كثير. شوفوا ما شاء الله كيف هش ولين، والحشو حق الحراق ويا سلام مستوي وبالعافية. لا تنسونا يا أحباب من الاشتراك والدعم، وشيروا المقاطع لكل الذي تحبون، خليهم يستفيدوا. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وانتظرونا مقاطع جديدة إن شاء الله.